سوف آمر بإيقاف العقوبات ضد سوريا لأعطيهم فرصة رائعة. قسما بالله العظيم يا جماعة الخير، أجمل من اللي حكاه ترامب برفع العقوبات عن سوريا هو التصفيق الحار يلي صار بالقاعة من سمو الأمير محمد بن سلمان لكل الحاضرين. لك يسعد دين أهل السعودية، لك يسعد دينكم، أقسم بالله إنكم يا أهل المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا كنتوا سند لسوريا بأصعب الأوقات. هلا يا جماعة الخير بإذن الله تعالى العقوبات راح تنرفع، العقوبات الأمريكية راح تنرفع عن سوريا. هاي العقوبات اللي كانت شالة شل الشعب السوري، كل الحوالات المالية، كل المساعدات بالمليارات الدولارات لهلا مجمدة بالبنوك ما عم تفوت على سوريا، كانت من وراء العقوبات الأمريكية اللي كانت مفروضة على سوريا. كل الشركات الاستثمارية اللي كانت بدها تجي على سوريا، إن كان شركات أعمار ولا شركات تنقيب النفط ولا شو ما كانت، ما كانت تجي على سوريا من وراء العقوبات الأمريكية اللي كانت مفروضة على سوريا. وهلأ ولله الحمد العقوبات سوف ترفع بإذن الله تعالى. ألف ألف مبروك يا أخواني، ألف ألف مبروك يا أحرار. سوريا بكرة أحلى، غصبا عن اللي يرضى واللي ما يرضى. ولا عزاء لكلاب وخنازير ذيول إيران، خنازير كل من كان يراهن إنه العقوبات الأمريكية ما راح ترفع والبلد راح يضل منهار. روحوا وهذا بعبوص.